السلام عليكم. نتبعو اون فيت الا لاحظتو في الكوريكسيون اللي صيفط لكم راه كاين دي سيستيم اللي تلقاو ليهم لا سوليسيون ديالهم سو فورم دان كوبل، ولقينا واحد السيستيم قدامهم لونسومبل فيد، ولقيت واحد السيستيم قدامهم واحد لا فراز. اون فيت اون جينيرال ان سيستيم تيمكن اما يكون عنده اون سول سوليسيون، ان كوبل اللي هو لا سوليسيون، ولا يقدر يكون عنده لونسومبل فيد، يقدر ما عندوش اون سوليسيون، ولا يقدر يكون عنده بزاف لي سوليسيون. وغنديرو حنا 3 زيكزومبل. ليكزومبل الاول هو هذا، وليكزومبل الثاني، وليكزومبل الثالث. شاكان دي كا غنشوفوه. دونك بالنسبه للاول نقدروا نديرو اما لا ميثود سبستيتيسيون، يعني نلقاو y او فونكسيون دو x من لا بروميير ايكواسيون et on la remplace dans la deuxième équation بحال هكذا. من هاد الاول y est égal 3 moins 2x، وهاد y عوضنا هنا ب 3 moins 2x، ونحلو ليكواسيون غنلقاو 2 و moins 1. ولا لا كومبينيزون هنا بلا ما نديرو لا كومبينيزون، لاحظ معايا راه كاينه هنا بلس y وهنا موان y، يعني الا جمعنا هاد الجوج داكوغ غتمشي موان y مع بلس y. الا جمعناهم 2x بلس 5x هي 7x est égal y مع موان y مشات 3 plus 11 il y a 14. صافي دونك سينيفي بان x est égal 14 sur 7 يعني هي 2، ونعوضو x هنا ب 2 هنا ولا هنا بحال بحال، وغنلقاو y est égal 1. دونك سواء درنا لا بروميير ميثود ولا لا دوزيام ميثود غادي نلقاو لو كوبل، ولا لو كوبل اللي هو فورمي دو 2 et 1 et la solution du système. صافي دونك هذا البروميير كا. بيان إلا شفنا هاد لو دوزيام كا، هنا إلا مشينا بغينا نعوضو مثلا إكس، داكوغ، إلا خرجنا إكس أون فونكسيون دو إيكغيك ولا إيكغيك أون فونكسيون دو إكس وعوضنا هنا، شنو غنلقاو؟ هانتوما تبعو معايا، نخرج مثلا إكس، دونك تعطينا إكس هي 5 بلس 3 إيكغيك سور 2، نعوضوها هنا وتولي عندنا 4 فوا هاد 5 بلس 3 إيكغيك sur 2 moins 6y est égal à 10. signifie هاديك الاولى تبقى هي هنا نختزلو بواحد 2 وتبقى لنا 2 في هاد الشيء، 2 فوا 5 هي 10 و 2 فوا 3y هي 6y، وهنا moins 6y est égal à 10. هادي غتمشي مع هادي ويبقى لنا 10 est égal à 10. إذا ما يمكنش نلقاو y ولا x. اون فيت ملي تيكون عندنا هاد لوكا راه تيكون عندنا هاد لي دو زيكواسيون، الا خرجنا بحال هاد لوكا يعني هاد لي دو زيكواسيون راه هي سون ايدونتيك. كيفاش ايدونتيك؟ لاحظ معايا الا درنا هاد لا بروميير ايكواسيون ضربناها في 2، اش بغا يولي عندنا؟ هادي الا ضربناها ب 2 بتولي هي 4x moins 6y est égal à 10. إذن هي هاد ليكواسيون. دونك هاد لي دو زيكواسيون اي سون ايدونتيك بحال بحال. دونك إلا بغينا نحلو لو سيستيم هما اون فيت راه هادو تيبانو دو سوليسيون، ولكن هي راه اون سول سوليسيون ولا اون سول ايكواسيون. هادو تيبانو دو زيكواسيون ولكن هي راه غير وحده، هاد ليكواسيون وهي نيت مضروبه في 2. الا قسمتي هاد الشيء على جوج بغيت تلقاها هي هادي، اولا ضربتي هادي في جوج بغيت تلقاها هي هادي. صافي دونك في هاد لوكا الا خرجنا بحال هاد لوكا تنكتبو واحد لا فراز، تنكتبو لا سوليسيون du système et les solutions هنا ما تيكونوش وحده. les solutions du système sont les solutions ديال وحده في هاد لي زيكواسيون 2x moins 3y est égal à 5. دونك هاد لو سيستيم تيولي هي ايكواسيون وحده. وإلا بغينا نحلو هاد ليكواسيون هادي بوحدها، إما نلقى إكس أون فونكسيون دو إيكغيك ولا نلقى إيكغيك أون فونكسيون دو إكس. إلا بغينا إكس أون فونكسيون دو إيكغيك مازال هنا ديجا لقيناها، دونك سينيفي كو لو إكس إت إيكال à 5 plus 3y sur 2. داكوغ. دونك لي سوليسيون شنو هما لي كوبل كي سيكريو إكس. شنو هي إكس؟ إكس نعوضوها بلا فالور ديالها هي 5 plus 3y sur 2 وهنا y وتنقولو tel que y appartient à 1. دونك اون فيت راه ما تيكونش ان سول كوبل،
تيكونوا بزاف نتاع لي كوبل. داكوغ هادي راه تيلكو ما حد كتعطي لإيكغيك واحد لا فالور تتلقى إكس تا هي اون اوتر فالور. داكوغ دونك تلقاو بزاف نتاع لي كوبل ماشي سوليسيون وحده صافي. دونك هذا هو لو دوزيام تيب ديال لي سيستيم اللي تيمكن نلقاو. بيان بالنسبه لو تخوازيام تيب نتاع هذا راه إلا مشينا لقينا إكس اون فونكسيون دو إيكغيك تلقاو اون كونتراديكسيون. بحالاش أنت مثلا كون هنا بغينا نجبدو إكس اون فونكسيون دو إيكغيك غتعطينا إكس إيكال 7 موان 4 إيكغيك سور 3. داكوغ غير عزلنا إكس نمشيو نعوضوها في هاد الآخر تعطينا 6 فوا 7 موان 4 إيكغيك سور 3 بلس 8 إيكغيك est égal à 11. Signifie هاد لو إكس غتلقى هي 7 moins 4y sur 3. وهنا on peut simplifier par 3 بتلقى لنا واحد 2. إلا نشرنا هاديك 2 بتعطينا هي 14 moins 8y plus 8y est égal à 11. مشيت هادي مع هادي تبغي يبقى لنا 14 est égal à 11. 14 est égal à 11 ما يمكنش. دونك هاد لو سيستيم عطانا شي حاجة اللي ما يمكنش خطأ. دونك le système n'a pas de solution. Donc l'ensemble نتاع لي سوليسيون هو لونسومبل فيد ما كاينه حتى سوليسيون. علاش ما لقيناش حتى سوليسيون؟ لاحظ معايا هادي الا ضربناها في 2 هاد ليكواسيون الاولى اش بغات تولي عندنا هي 6x بلس 8y est égal à 14. Donc en fait لاحظ معايا 6x plus 8y est égal à 11 و 6x plus 8y est égal à 14. ما يمكنش لو ميم نومبر يكون est égal à 11 و 14 en même temps. Donc تعطينا واحد لا كونتراديكسيون. داكوغ دونك هنا تيكون عندنا لونسومبل فيد با دو سوليسيون نتاع هاد لو سيستيم. وحنا اللي مهم عندنا هما هاد لو بروميي كا اما نحلو ان سيستيم لا ميثود سوبستيتيسيون لا لا ميثود كومبينيزون ولكن هادو تعرفوهم تاخدو عليهم فكره.